Bonsoir. رمروم، شو رأيك بالتعليقات اللي عم بتعلقها الناس؟ والله يا عصام ما بعرف. أول شي حلوين ضفيري. كتير، كلك مثل القمر. ميرسي، بس حتى فرجيهم حلوين. أول شي يا عصام، هول التعليقات بيمثلوا حالهم، هول التعليقات بقووني. ما بعرف، بستغرب أنا من الناس اللي عم بتسبني وبتسبك. ليه؟ نحن مش مقربين صوب حدا، بدنا نقول ولا كلمة إذين وحدة. حدا. هي المسبات فيتامين، بتقوينا. المسبات شو هي؟ فيتامين، قوة و energy. قوة بتعطينا، وبتعطينا طاقة و energy. كل ما و energy. تسبوها كل ما بتحلو، يقبرني القمر، بتشيل القمر وبتقعد محله. لا، ليه ما كلهم بيعتزلوا الفن وانت بتغني لحالك؟ ما بعرف هيك يعني. لانه للاسف جمال بتشيل القمر وبتعدي محله، وفن وصوت ينضب ينضب اللي بده ينضب، اللي ما عاجبه يعلح واجبه. وبكل بساطة بنستفزكن، فيكن ما يا هيك فن يا بلا، هيدا الفن الأصيل. وفيكن ما تفوتوا تحضرونا، خلينا نسمعهم الصوت الحلو. طيب، ما عم بعطيهم مواعظ وحكم من رمروم. أتكلم ولا لا يا قلبي، ولا أعمل إيه؟ مش واخد باله ليه يا قلبي، وبيفكر ليه؟ ده عينيا وكل حاجة ليه بتنادى عليه. يلا تاكل شوكولا، مين بده شوكولا؟ لو بس في عيني مرة بس حيحس أوام بشوقي ليه، لو بس في عيني مرة بس حيحس بإني دايبة بيه. bye.